مرحبا بكم وفيديو جديد نقارن بها بعض العدسات المهمة للكانون M50 M50 مارك II والM 6 مارك II لعمل الفيديوهات الاعتيادية أو فيديوهات اليوتيوب. طبعا هذا الموضوع كل مرة ينسأل من عندي ما هي العدسة المناسبة، لذلك حبيت أقارن العدسات الموجودة عندي واللي أنصح بها لعمل الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما تعرفون أو لازم تعرفون، أهم عنصر لرفع جودة الفيديو هو الإضاءة والصوت وبعدها العدسة وكذلك الكاميرا. الآن دا أستخدم إضاءة واحدة مثل ما تشاهدون مع بعض الإضاءات RGB خلفي بالمكتبة، ودا أستعمل الكيت لينز اللي تجي مع الكاميرات الام 50 والام 6 مارك II وكل كاميرات الميرورلس الكروب فريم من كانون، واللي هي ال 15 إلى 45 فتحة 3.5 إلى 5 أو 6.3، وهي عدسة عملية مثل ما تشاهدون. راح أعمل زوم إن زوم أوت وأحرك الكاميرا تقدر تضبطها، لكن المشكلة أنه فتحتها صغيرة وتحتاج إضاءة كبيرة. الآن ما عندي مشكلة بالإضاءة، والمسافة بيني وبين الكاميرا هي تقريبا 70 إلى 80 سنتيمتر، والمسافة إلى المكتبة تقريبا 50 سنتيمتر. العنصر الثاني اللي يرفع من جودة الفيديو هو الصوت. حاليا دا استعمل الرود وايرلس جو اللي شرحتها فيديو سابق. مايك صغير، هذا هو الإصدار الأول لأنه ما احتاج الإصدار الثاني. ما احتاج مايكات اثنين للفيديو، إذا عندك لقاءات تحتاجها. ونكمل الفيديو. الآن تصوير وسط مثل ما ذكرت، العدسة 15 إلى 45، العزل خفيف، لكنه راح أحول العدسة إلى عدسة ثانية واللي هي الكانون EF 22 ملم فتحة 2، ونشوف التأثير. وبالمناسبة الإعدادات هي ISO 100 فتحة F 3.5 لأنه بال 15 ملم، والسرعة 1/50. إضاءة قوية جدا. دا استعمل الأبيرتشر 120D مارك II داخل سوفت بوكس وقريبة جدا من عندي. الآن أحول العدسة. الآن ركبت العدسة الثانية واللي هي ال EFM 22 ملم فتحة 2، عدسة ممتازة وصغيرة وسعرها مناسب. الإعدادات هي السرعة 1/100، الفتحة 2، والآيسو 100. وبالمناسبة دا استعمل البيكتشر بروفايل الستاندرد اللي شرحتها فيديو سابق، أيضا راح أخلي لينك فيه على الفيديو. الآن ننتقل للعدسة الثالثة واللي هي السيجما 16 ملم فتحة 1.4. العدسة الثالثة وأهم عدسة بالنسبة لي هو السيجما 16 ملم فتحة 1.4. طبعا قربت الكاميرا. حاليا المسافة بيني وبين الكاميرا أقل من 50 سنتيم، وكذلك المسافة بيني وبين الخلفية هي 50 سنتيمتر أو أقل. لذلك إذا عندك مساحة ضيقة أو الغرفة مكانك ضيق، هذه العدسة أهمها. وأيضا هذه العدسة مهمة لتصوير الفلوج لأنه راح تحمل الكاميرا بإيدك مثل ما تشاهدون المنظور. حتى لو تشغل الديجيتال ايبس أو المثبت ديجيتال اللي تتوفر بهاي الكاميرات حتى ما تحتاج جيمبل، فهذه العدسة مهمة. وأيضا هذه العدسة مهمة إذا تصور مثلا فوق منضدة، مثلا عندك اللابتوب أو تصور طعام. هذه العدسة مهمة جدا لأنه عريضة وفتحتها كبيرة. السرعة حاليا هي 1/200 لأنه رفعت السرعة لأنه الفتحة 1.4، والآيزو 100. الآن ننتقل للعدسة الأخيرة واللي هي السيجما 30 ملم فتحة 1.4. العدسة الأخيرة هي السيجما 30 ملم فتحة 1.4. مثل ما تشاهدون العزل وكذلك المسافة، تقريبا مسافة الكاميرا عني 1.20 إلى 1.30 سنتيمتر، والخلفية بعدها تقريبا 80 سنتيمتر. لذلك إذا عندك مسافة كافية أو غرفة كبيرة نوعا ما، هذه العدسة ممتازة للعزل، وكذلك ينطيك منظور وتبتعد عن الكاميرا. الإعدادات هي 1/200 فتحة 1.4، الآيسو 100. كان فيديو قصير حاولت عرض بعض العدسات المهمة لهذه الكاميرات M50 M50 مارك II والM 6 مارك II. طبعا موجود عدسات هواية كثيرة وممكن تركب عدسات أخرى بواسطة أدابترات، لكنه أنا شرحت العدسات اللي تربط أو تركب مباشرة على هذه الكاميرا. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. نشوفكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.